Bonjour tout le monde et bienvenue dans cette vidéo. اليوم غنديروا la suite ديال داك l'examen régional اللي كنا درنا avant. درنا la correction ما كملناش production écrite. فهاد la vidéo غنكملوا la production écrite ديال داك السوجي اللي كان ساعت علينا في داك l'examen باش après هاد la vidéo غندير معكم واحد l'expression écrite وغنعطيكم منهجيه باش تكتبوا عليها كاع les expressions écrites ديالكم وغنشرحها لكم en détail. داكوغ دابا اول حاجه غنديرو هي غنديروا الكوريكسيون ديال داك السوجي اللي كنا درنا غنخدموه وغنشرح لكم كيفاش درت هاد السوجي كيفاش درت ليه الريداكسيون كيفاش درت لانتروداكسيون كيفاش درت لي زارغومون ديالي وكيفاش درت الكونكلوزيون. تبعوا معايا غنشرح لكم ايتاب باغ ايتاب. اول حاجه خاصنا نبداو بها هي نقراو السوجي ديالنا مزيان، نقراوه ونفهموه ونتمعنوا فيه باش نعرفوا شنو مطلوب منا، باش ما نكتبوش شي حاجه اور سوجي، باش ما نبداوش غير نكتبوا حتى في الاخر نلقاو السوجي ديالنا اور سوجي وما مقبولش. دونك غنقراو السوجي doucement. Écrire un texte argumentatif, un plaidoyer pour défendre le condamné à mort, sujet en rapport avec le dernier jour d'un condamné. Donc هاد السوجي عنده علاقه بلو dernier jour d'un condamné. شنو طلبوا منا؟ قال لك écrire un texte argumentatif. اول حاجه خاصنا نكتبوا واحد لو تكست argumentatif. un plaidoyer. شنو هو un plaidoyer؟ انا شرحت لكم هنايا لو plaidoyer discours ou récit en faveur de quelqu'un ou d'une idée. هو واحد الخطاب، واحد ليكري، واحد التكست عادي علاش كنكتبوه؟ باش ندافعوا على شي حد ولا باش ندافعوا على شي فكره ولا العكس باش نددوا بهاد الفكره ونقولوا بلي هاد الفكره ما مزياناش. داكوغ اي كي كومبا اون دوكترين، كيحارب واحد لا دوكترين. شنو هي لا دوكترين؟ هي واحد l'ensemble des croyances ou de principes traduisant une conception de l'univers. La doctrine هي مجموعة من المعتقدات ومن القيم. دونك البليدويي قلنا هو واحد ديسكور، واحد الخطاب كنكتبوه كنعطيو فيه حجج، كنعطيو فيه دلائل، كندافعوا على واحد الرأي ولا واحد الفكرة ولا على واحد الإنسان. هادشي اللي غنديرو حنا هنايا. ما فهمناش اسيدي البليدويي وتعطاتنا ديك الكلمه ديال بليدويي في السوجي ما فهمناهاش، نفهمو غير ان تكست ارغومونطاتيف. بارك علينا، حنا عارفين كيفاش كنكتبوا لو تكست ارغومونطاتيف ونديرو ان تكست ارغومونطاتيف بور ديفوندر، باش نحاميو ولا باش بور ديفوندر لو كونداني ا مور. دونك غنبداو نقراو الريداكسيون، غنقراو لانتروداكسيون، غادي نحللوها وغادي نشوفو كيفاش حتى حصلت انا على هاد لانتروداكسيون. Commettre un crime n'est pas un choix, mais un destin. ارتكاب الجريمة هو ماشي اختيار ولكن قدر. وهادشي راه بصح نيت سي فري، دونك ما جبت حتى حاجة من عندي، تنقول داكشي الواقع ديالنا. Personne ne peut contrôler son destin. حتى واحد ما يمكن ليه يتحكم في القدر ديالو. Tout être humain, quel que soit son niveau de croyance en Dieu et en religion, ou son niveau culturel, pourrait se tromper. كل انسان كيما كان المستوى ديال الايمان ديالو والمستوى ديال الثقافه ديالو يمكن ليه يخطا، يمكن ليه يدير اخطاء. دونك هاد المقدمه انايا جبتها من الحقيقه العامه ديالنا، من المجتمع ديالنا، من الحقيقه الكونيه. دونك اي واحد يقدر يخطا، يقدر يرتكب جريمه كيما كان المستوى ديالو، كيما كان الايمان ديالو. tuer un homme qui a tué n'est pas rendre la justice. يعني باش نقتلوا واحد الانسان اللي هو قتل راه ماشي هو هكا، ماشي بهذه الطريقه كنحققوا العداله. Tout d'abord, la vie de tout être humain est sacrée. Personne n'a le droit de décider de la vie ou de la mort d'un individu. اولا قلت tout d'abord، استعملت داك الكونيكتور لوجيك اللي هو سهل وبسيط. tout d'abord اولا ولا في بدايه الامر. La vie de tout être humain est sacrée. الحياة ديال الإنسان كما بغى يكون هي مقدسة. حتى حد ما عنده الحق يقرر في الوفاة ولا في العيش ديال شي إنسان. ما عندناش الحق نقولوا داك بنادم راه غيموت وغنقتلوه ولا داك بنادم خاصو يبقى عايش. واخا تكون si c'était même si c'était la justice، واخا تكون العدالة.
ما يمكنش ليها تتحكم في الحياة ولا في الموت ديال الانسان كما قلنا، وما يمكنش ليها تنتقم. Donc même si c'était la justice, il ne doit pas punir pour se venger. ما يمكنش العدالة تعاقب الناس باش تنتقم. ما يمكنش لينا نقتلوا واحد حيت قتل حتى هو. داكور. elle doit corriger pour améliorer. خاصنا داك الشخص اللي ارتكب خطأ ولا ارتكب جريمة خاصنا نصححوه، خاصنا نحسنوه. Le condamné à mort est un homme comme les autres. Il a une famille. دابا جيت قلت ensuite من بعد، حيت هنا درت tout d'abord، هنا غندير ensuite. Ensuite le condamné à mort est un homme comme les autres. هو إنسان بحال كاع الناس. Il a une famille. Il a de la dignité et du bon cœur. عنده عائلة، عنده إيمان، عنده قلب صحيح. دونك ما يمكنش لينا نحكموا عليه حيت دار جريمه نردوه خايب وما كاينش بحالو في لا سوسيتي ولا في المجتمع ولا. دونك هو انسان بحال كاع الناس، عنده عائله، عنده ايمان، عنده هو حياه. comme le cas du dernier jour d'un condamné. بحال المثال ديال لو رومان ديالنا le dernier jour d'un condamné. خلا qui a laissé une jolie fille, sa mère, son épouse. خلى البنت ديالو، خلى الام ديالو، خلى الزوجه ديالو. اذا واخا ارتكب جريمه فهو انسان عنده عائله وعنده ناس كيتسناوه. et en l'exécutant on ne va pas rendre la vie à l'individu qui l'a tué. بهذا القتل ديالو بيان سور ما عمرنا نرجعوا الحياه لذاك الشخص اللي تقتل اللي مات. يعني واخا ننتقموا نبغيو نقتلوه ما غاديش نرجعوا الحياه للشخص اللي مات اللي تقتل. aussi أنا استعملت aussi c'est un connecteur تا هو اللي هو بسيط وسهل نعقلوا عليه. aussi on va condamner sa famille qui vont être privés de sa présence. اش غنديروا الا قتلناه؟ غادي نحكموا حتى على العائله ديالو، غنحكموا عليها للابد، غنحرموها من الحضور ديالو. راه هو اب وزوج وابن، راه عنده الام ديالو، عنده الزوجه ديالو، عنده بنته. ainsi on aura une deuxième victime. يعني الا قتلنا هاد السيد غتولي عندنا ضحيه ثانيه هو وداك السيد اللي قتل. pour toutes ces raisons la condamnation à mort doit être revue. يعني لكل هذه الاسباب اللي قلنا ولا هاد لي زارغومون اللي قلنا la condamnation à mort pardon يعني الحكم بالموت il doit être revu. خاصنا نعاودو فيه النظر. c'est une décision inefficace et injuste qui n'accorde jamais de justice aux familles des victimes de meurtre. هاد القرار ما كيرجعش العداله للعائله ديال الضحيه، ما غادي يغير والو. en plus les effets d'un meurtre ne peuvent pas être effacés par un autre meurtre. كما قلت en plus زياده على هادشي كامل الاثار ديال الجريمه ما يمكنش ليه يتمحى. واخا نقتلوا السيد اللي ارتكب الجريمه، واخا ناخذوا منه الحق، داكشي كيبقى في القلوب ديال العائله ديال الضحيه. يعني واخا نحاولوا نعذبوا حنايا السيد اللي قتل ما غاديش نمحيو داك الضرر. غادي نحبس لا فيديو حتى لحد هنا باش تكون غير خفيفه. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش نخدموا واحد البليدويي ولا كيفاش نخدموا ان تكست ارغومونطاتيف على لو كونداني ا مور، على لا ديفونس ديال واحد الكونداني ا مور. انا هنا عطيتكم واحد لو تكست اللي بسيط بزاف بالنسبه للناس اللي عندهم صعوبه في ليكسبرسيون اكريت. هذا كافيهم، وهذا انا متاكده غيعقلوا عليه. ما درتش فيه تعقيدات نهائيا، ما فيه حتى كلمه معقده. باغ كونطخ كاين دي زيكسبرسيون اكريت لي النيفو ديالهم طالع اكثر من هذا، وفيهم كلمات اللي هما صعاب من هذا بزاف. ما بغيتش نعطيه لكم باش ما تخربقوش وباش ما نحملكمش شي حاجه اكثر من طاقتكم، فانا عطيتكم البسيط المفيد. الا درتوا هاد ليكسبرسيون اكريت غتجيبوا النقاط ديالكم، حيت احترمنا داكشي اللي مطلوب منا ودرنا انتروداكسيون، درنا لي زارغومون ديالنا ودرنا كونكلوزيون، درنا لغه اللي هي صحيحه وما درناش لي فوت دورتوغراف. دونك راجعوا هاد ليكسبرسيون اكريت، طلعوا عليها او عاقلين عليها في حاله ما تعطاكم واحد لو تكست ارغومونطاتيف باش تدافعوا فيه على
لو كونداني ا مور ولا باش تكونوا ضد الفكره ديال الاعدام. ميرسي بور فوتر اتونسيون. تسناو الفيديو الماجي راه غنحط لكم واحد المنهجيه باش تخدموا لي زيكسبرسيون اكريت ديالكم، وغتكون منهجيه سهله بحال هذه، ما غنعطيكمش شي حاجه معقده باش تعقلوا عليها وتحفظوها بسهوله.